في واحد يقول لك اياك والتعرض للقبائل يا نبيل الفضل، لا تتعرض للقبائل. ما انحط امير قبائل هذا. نعم. من اللي حط امير قبائل؟ يعني شنو لا تتعرض للقبائل؟ ان شاء الله انت يعني ابن قبائل واحنا من عيال قبائل. نعم. شيء غلط غلط، لو ولدي يغلط بقول غلطان، يغلط امي بقول لها غلطانة، يعني شنو نجلس قبائل؟ يلا خذ هذا الحجر، هذول الناس اللي مو كفو ديمقراطية. لا تتعرض، لا بتعرض، ايش بتسوي؟ نعم. طق راسك بالطوفه انت والقبائل اللي تتكلم باسمها. نعم. منطق لا ليش سخيف. تتعرض؟ ليش أي قبيلة غلطت عليها؟ انت قاعد تقول طق راسك انت والقبيله اللي هو يمثلها، وهذا ما يمثلها. نعم، يمكن يمثل قبيلة عريقة. اذا ما اكو يمثلها. اذا اكو قبيلة نعم. عريقة. لا يا ابو براك، اسمعني. نعم. ترى انت تحمل مسؤولية كلامي. مو منك يا ابو براك. اذا في يعني قبيلة لا. اذا في قبيلة عريقة تتكلم لغة هذا نعم. وتتحدى الناس تتكلم مع قبيلة، طز فيها. نعم. ماكو. لا هو ما قال لك شيء، يقول لك هذا لا قاعد تتعرض اياك. للقبيلة. يعني شنو اياك؟ نعم. يعني شنو اياك؟ تهديده؟ يا يهددني تتكلم عن قبيلة؟ نعم. طز فيك. انت وتهديدك، وانت من يوقف وراك. شو الحكي المنطق؟ قاعد اقول لك ناس مو كفو ديمقراطية، هذا اللي قاعد تعطيه حتى حرية راي مو كفو هذا. نعم. زين؟ اياك والتعرض، اعوذ بالله. ايش بتحكي عنه انا؟ ايش بتحكي عنه؟ كلم نظام اجتماعي وقاعد نقول لك ان احنا كلنا عيال قبائل، وهذا مو تلصق في القبيلة، لان هذه الحقيقة، مو شيء افتخر فيه. شيء بس هذا الواقع. الكلام اللي عليك انك انت ما تنتمي القبيلة وتهاجم القبيلة، عشانك كذي تهاجم القبيلة، هذا الكلام اللي يقال عنك. طالعين طراثيث احنا؟ نعم. هل احنا طراثيث ولا فقع في البر؟ اكو بني ادم، يعني الله سبحانه وتعالى خلقناكم شعوبا وقبائل، ما قال خلقناكم طراثيث. يا من شعب يا من قبيلة. شوف القبيلة شنو قضى عين الديك، واصله القمر القبيلة. شعب من هالشعوب هذه لها ما لها وعليها ما عليها. بس سالفة اياك والقبيله هذا يخليني اكفر في شيء اسمه قبيلة. نعم. يعني هالمنطق هذا. بس هل تحكم على تصرف شخص؟ قلت لك يعني انا قلت لك من يفكر تفكيره؟ من يفكر تفكيره. نعم. هذا لا اقيم له وزن بتاتا.